لك كل شيء تمام خالي؟ ايه تمام خالي. منيح حكي بلكي تبوريم وهيك؟ لا أنا اليوم بروح. وين إن شاء الله؟ الساعة قالوا لي أي شو اسمه؟ أي ساعة بروح أعمل أغراضه. في هناك حدا يعني دويق وهيك؟ اجوا عليك؟ اجوا عليك من السفارة؟ شو طمنوش يعني قبل تروحي؟ بقول طمنوش قبل بتروحي يعني اليوم؟ الولد يحكي معه. رواق. ها يابا. ها يابا. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الو. ليش بتعيطي يابا؟ ما تعيطيش يابا. أول شيء الحمد لله على سلامتك، ومليح اللي صار هيك. كمل إن شاء الله اليوم بتروحي وكل شيء بيصير تمام. طيب احكي مع الدكتور احمد لانه اتصل لي كان هو بده يجي على المطار بيركب شليحات ال ambulance. ببقى باتصال معاه مع الدكتور احمد وال ambulance. و بنبقى מעודכנים وانت الطيارة نحيت. أهم شيء طمنينا عليه. رواء، رواء، اسمعي، اسمعيني. إيه، بدي تشدي حالك ويبقى كل شيء إن شاء الله تمام، واليوم بنلتقي بالمطار إن شاء الله. طيب ماشي. إيه، اسمعي. اجا اجا الدكتور بعد. طيب הגיע הרופא.